بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله حجابا بيني وبين كل شيطان. لا إله إلا الله حجابا بيني وبين كل بلاء وقضاء. لا إله إلا الله حجابا بيني وبين كل أعداء. لا إله إلا الله الملك الجبار. لا إله إلا الله الواحد القهار. لا إله إلا الله المهيمن الستار. لا إله إلا الله الكبير المتعال برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. اللهم يا رب سيدنا محمد وآل سيدنا محمد، أسألك بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد أن تصلي على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد صلاة تذهب بها أحزاني وتثبت بها جناني وتطهر بها لساني وتقوي بها أركاني، وأتقلب بسرها فيما عناني في سري وإعلاني، وتعود بركاتها علي وعلى أهلي وأولادي وإخواني وقراباتي وأصحابي وجيراني، إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك. أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا الله حجابا بيني وبين كل شيطان. لا إله إلا الله حجابا بيني وبين كل بلاء وقضاء. لا إله إلا الله حجابا بيني وبين كل أعداء. لا إله إلا الله الملك الجبار. لا إله إلا الله
الله الواحد القهار. لا إله إلا الله المهيمن الستار. لا إله إلا الله الكبير المتعال. برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. اللهم يا رب سيدنا محمد وآل سيدنا محمد، أسألك بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد أن تصلي على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد صلاة تذهب بها أحزاني وتثبت بها جناني وتطهر بها لساني وتقوي بها أركاني، وأتقلب بسرها فيما عناني في سري وإعلاني، وتعود بركاتها علي وعلى أهلي وأولادي وإخواني وقراباتي وأصحابي وجيراني، إنك على كل شيء قدير. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك. أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.